اذا نبقاو مع المقابلة ديال الامس اللي كانت مخيبه للامال ديال جماهير فريق الوداد البيضاوي، مخيبه للامال بالنسبة لوضعيه فريق الوداد، لانه واجه فريق المغرب الفاسي، فريق المغرب الفاسي اللي بالامس القريب، امس القريب، ملي كنقول الامس القريب كنتكلم على جوج ديال السنوات، انه وقفات الحافلة ديالو، ما وجدوش باش يديروا البنزين فيها، وانهم ذهبوا الى تطوان عبر عملية اكتتاب باش يديروا التكلفة ديال البنزين باش يوصلوا الى تطوان ويلعبوا في النزال الشهير مع المغرب التطواني. طبعا جابوا زباء، جاء الجامعي، اشتروا الاسهم، استثمروا وساهموا واعادوا الدفء الى فريق المغرب الفاسي للجماهير ديالو. اكيد انها فرحانة بالفوز ديال الدقيقة 80 امس اللي كانت فيه واحد القذفه جميلة جدا، ثم ثلاثة ديال النقاط اللي كتخول لها باش نتكلموا بكلام صريح بعد الاقصاء امام اولمبيك اسفي، الفريق المغمور اللي في ذيل الترتيب. نعود مرة اخرى الى خيبه امل اخرى. اذا نمشي للكرة داخل رقعه الميدان، اختصاص ديال اللاعب اللي خابر مستودع الملابس، خابر مدربين، حتى مدرب الوداد راه كان كيلقبوه بودريس اللي هو كضحك. اذا نمشيو النهج التقني التكتيكي، الطريقة ديال اللعب، الطريقة ديال فريق الوداد، اش واقع في الوداد احدراف داخل رقعه الميدان؟ خويا كيف قلت لك دائما الوداد المشكل ديالها هو الذهن ديالها، لانه خرجوا من واحد الدوامة ديال كره القدم ودخلوا واحد الدوامة ديال فقدوا الثقة مع بعضياتهم، فقدوا الثقة من الرئيس ديالهم بالخرجات اللي قال. هذا هو اللي تيبان لي انا منطقي. مشيتي للخرجات ديال ياك هضرنا على ديال ال vestiaire. لا، ديال ال vestiaire لابد ما نرجعوا ليه. ديال ال vestiaire. احنا امام هزيمة اخرى. oui، ديال ال vestiaire. انا كنظن الهزيمة ديال الامس عندها ارتباط حتى بديك الخرجه ديال المشكل ديالو مع بطبيعة الحال. اش غيكون وقع؟ ويكون ما تبقاش الثقه. انا لاعب وقال على صاحبي بحال هكاك، راه انا غنقول غدا ولا بعد غدا غيقول عليا وغادي نتخربق. بالنسبة تخربق بمعنى النتائج. بغاو الخدمة في الرئيس مثلا؟ لا، ماشي. انهم كلام ديال الوضوح. لا، ما كاينش شي واحد ندرقوا. ما كاينش شي واحد غادي يبغي الخدمة في الرئيس، غير هي. هذا هو كلامك اللي كتقول بان ذهنيا غير هي ما نفقدش الثقه، غاديش نفقد الثقه. دابا الرئيس خرج الثقة اصلا قبل ما يدوي. لا، ما كانش، لا، ما كانش. قبل ما يدوي. لا، ما كانش مفقود، لا، ما كانش مفقود. الفرقة كتجيب نتائج عكسيه. ما كانش مفقود الثقه، لا، ما كانش فقود الثقه، ما كانش كتجيب سلبيه، راه تعادلات. دابا البارح بان لك واقفين، ما كاينش فرقه. ماشي مشى، لا لا لا. واش كاين؟ قول لي اش كاين. الفريق كيلعب، كاين واحد النظام، لكن الاداء بدا كيرجع للور. علاش؟ لان بداو كيفقدوا الثقة صافي. لان علاش قلت لك هذيك النهار الكلام ديال ال vestiaire ملي كيخرج على برا كيأثر لك في الاداء. واخا قلتيها، ماشي هذا دليل على انها صحيحه. صحيح. واخا قلتيها، لا، ما يمكنش. لا، صحيح. لا، ما يمكنش، لان كاين اراء مختلفه. اي، ولكن انا كنقول لك صحيحه. هذوك اللي عندهم الاراء مختلفه، لو كون فهموها وكون لعبوها وكون عاشروها وكون جاو شافوها، غيقول لك اوه والله حتى بصح، يقول لك oui بصح. ولكن هما ما حدهم ما لعبوهاش وما عاشوش في ال vestiaire، غتبقى عندهم دائما اراء راه مختلف. ومن حقه حتى يقدر يجي يقول لي شي حاجة اللي انا ما عشتهاش وما شفتهاش، ونقول راه من حقي نقول انا اللي بغيت، ولكن انا شايفها وانا عايشها. وخير دليل راه بانت غير في هذه المقابله، ما بانش في المقابلات الاخرين. في المقابلات الاخرين اشنو اللي بان؟ بان بانهم la fraîcheur ما كايناش في المقابلات اللي فاتوا. انت خرجتي دابا على فقدان الثقه. خرجت على فقدان الثقه. المسائل بدنيه. بدنية معلم. اذا ذهنية خرجتي منها. لا، خرجت من الذهن. تقدر تكون ماشي صحيحه. لا، من بعد ما خرج، من بعد الخرجه انا كنهضر لك. من وين كنتي بدنيا ماشي مزيان، راه ذهنيا غتكون ما مزيان. لا لا لا. علاش؟ لا، تجي الا ما كتجريش. لا، كتكون باقا الثقه. الا ما كنتيش في ال forme. لا، الثقة باقا. كتسميوها ال forme. الا ما كانتش ال forme ديالك مقاده. ذهنيا راه غتكون متعب. ماتش جوج كاع الا كثرت ماتش هادو جوج. كثروا دابا. ودابا راه شنو هو؟ كثروا دابا الماتشات. دابا راه ولاو صفعات. ها هذا هو اللي كاين. متتالية. هذا هو اللي كاين، هذا هو اللي كاين. اما باش سير انا قراءة في النهج التكتيكي، الله يرضي عليك، النهج ديال المدرب ديال الوداد والنهج ديال المدرب ديال المغرب فاسي، وامام جماهير ديال الفريقين كانت الفرجه، كانت كانت فرجه. مزيان. آه. فاسا تقرا تبارك الله. تبارك الله. تشجيعات كبيره، الوداديين تبارك الله عليهم حتى هما اكثر. بالنسبة للقراءة في التحليل، بالنسبة للوداد ما داروش شي حاجة كبيرة الا واحد التسديده ديال المفيد اللي ضربت في العارضه، هذيك هي اللي كانت. كانوا شي كنت سجلات تقلب المقابله. هي غيكون بطبيعة الحال غادي يديروا، غادي تكون غتقلب المقابله. غير الوداد البيضاوي كانوا مطيحين ال bloc بزاف. علاش؟ لان المغرب واش خوف، واش البدن كيف كنقول لك، ما فهمناش. واش فهمتي كيف قلت لك arrière gauche؟ واش arrière gauche الوداد كاملة ما عندهاش arrière gauche. دابا الواسطي حنا عارفينه كاملين كيلعب ailier وهو point fort في كان شارع تما. لا. كان شارع تما. هو ماشي poste ديالو. انا je préfère كان المدرب كان يمشي عند المدرب ديال الامال ويشوف شي arrière gauche من فريق الامال. راه الوداد هذه واش الوداد بدون تجربه امام هذوك الجماهير. هما شنو فيها؟ باش غيثيق في نفسه؟ باش غيثيق؟ انا نتيقوا في نفسه. راه هذا هو المشكل. راه فينا هو المدير التقني وفينا هو ال coach mental وفينا هو صاحبي. هاد بودريس خصو يكون يتصنت لك. انا مدرب نمشي عند المدرب ديال فريق الامل ونقول ليه باغي arrière gauche. ادارة تقنيه. باغي arrière. واحد مكلف التقنيات راه كيشد 13 مليون ولا ما. ايوا هادشي اللي خاصو يكون. عنده شي رقم واقيلا خيالي. هادشي هو اللي خاصو يكون. ممكن باقي ما عندناش دقه في المعلومات. حول هادشي هو اللي خاصو يكون. نمشي عند المدرب ديال الامال ونقول ليه arrière gauche ونبرك معاه. مكلف les recrutements داكشي ديال في الادارة التقنيه، الهروسي ولا هرماش. هرماش، oui. هرماش عنده poste clé تما. oui، بطبيعة الحال. بطبيعة الحال. ما يمكنش هو يعطي الراي ديالو في هذا الشيء ولا؟ لا، خاصو يعطي الراي ديالو. المدرب يتذاكر معاه ويقول له هذا le poste باش يشوف اللعابه اللي عنده. بطبيعة الحال. كنظن بانه راه كيشوف الامال وراه كيشوف الترسانه كامله. هذا الشيء اللي كاين. ملي كتشوف فريق الامال، انا نمشي نشوف arrière gauche من فريق الامل. علاش؟ غيكون بعد عنده الرغبه، راه هو في الوداد ود الوداد باغي الوداد. انا كنظن يعطيني غير 70%، يعطيني غير 70%، وهذيك 30% انا نجيريه بها، نحيد ليه الدهشه. عرفتي الا دخلوا، نحيد ليه الدهشه، هذيك الدهشة الا جاتو في المقابلة وجات الهزيمة من جهته، مدرب مشى. وهاي دابا وهاي الهزيمة هاي جات، علاش ما مشاش هذا المدرب؟ اسمعنا السي فؤاد، خلينا، راه هنا فين كتكون الزعامه، راه هنا فين خاص الزعامه تكون، راه هنا فين خاصو ما يبقاش الخوف. واخا هذاك arrière gauche ولا هذاك arrière droit ديال الامال انا احتاجيته دابا، واش ما نجيبوش لعندي دابا ونعطيه واحد المساعدة ونوريه شنو هي l'équipe A، وهو اصلا غيكون عارف شكون هو الجمهور وشكون هي الوداد. راه ولا كبير، راه ما بقاش صغير، راه ولا كبير هذاك الوليد، راه ولا كبير. يعني ملي غادي نجيبو عندي انا وغادي نبرك معاه بحال هكا، راه غنكوتشيه، راه غنقول انا تخت. في المغرب كيخافوا من الدراري. وهذا هو الاشكال. هذا الدراري الصغار خصك تجعلهم يثيقوا في نفسهم. برافو، انت خاصك تجعلو يثيق في نفسه. انت خاصك تجيبو لعندك وتعطيه plan وتقول ليه شوف ها انت ها فين غتلعب دابا. دابا كنتي في الامال، حيد الفكر ديال الامال، حيدو من دماغك. دابا انت راك في l'équipe A، ها مع من غتلعب، وريني شنو هو تعلمتي انت، وغيوريني شنو هو كيعرف، وانا غادي نعطيه غير الروتوشات. اما هو راه عارف واش ال placement ما غيكونش عارفه، واش غادي ملي غيخولي ال couloir ailier وغيطلع هو غيسونطري ما عارفهاش، واش هو ما غيعرفش يديفوندي؟ راه غيعرف يديفوندي. انا شنو غنعطيه كمدرب؟ انا غنعطيه الثقه، انا غنزرع فيه الثقه، انا غادي نزرع فيه الحروريه، انا غنزرع فيه الالقاب، انا غنزرع فيه النتائج، انا غنزرع فيه الشبكه. السلام عليكم، غادي يعطيني كيف ما باغي انا. هذا هو اللي كاين. اما باش كتلعب واحد اللي ماشي احتراما ليه، احتراما لكل شيء، غير هو ماشي arrière gauche، خاصني نلعبو نوظفو في البلاصة ديالو. ممكن لانه متمرس عامل تجربه. عامل تجربه؟ لا، ما كيلعبش شحال من لاعب على كنلعبوه بزاف ايوا ديال كاين هو البلايص. ما متمريش، هو كاع ما متمرس، راه كلشي ما تمرسش عليها. راه كنعرفوه، راه كنا كنعرفوه. عسري هو. هو ولد الوداد، هو عنده ولد الوداد. العسرية. ماشي 100%، هو اللي يمكن ماشي 100% عيسري. كان في طنجه، دار واحد العام في طنجه ممتاز، وكان كيلعب حتى avant-centre كاع، راه كان مرة كيلعب ailier ومرة كيلعب نعم، avant joker centre. هذا، joker. كان كيلعب، ولكن دابا في الوداد كنشوفوه كيلعب arrière gauche، واش فهمتي ولا لا؟ ما يمكنش. زيد عليها لاعبين اللي كيرجعوا ال bloc. ومع المغرب الفاسي، المغرب الفاسي راه قوي، وشفتي كيفاش كيخرجوا الكره، وكيفاش كيشدوا الكره، كيفاش شتي. كون كانت غير لعبه البطوله، المغرب الفاسي غيكون منسجم اكثر. لانه علاش؟ لانه كيزيد لقدام، ما كيرجعش للور. شفنا الوداد كترجع للور، كطيح ال bloc. شك بحال مشيتي للبرمجه ديال العصبة الاحترافيه. علاش؟ باش قربني حيت قلتي كون كانت البطولة لاعبه على دوك التوقفات. انتقدتيها دابا. لا، انا قلت لك على قبل. حيت الا كانوا لاعبين كيكون واقفين. كيكونوا واقفين. ايوا، اذا هادشي راه مرتبط بالبرمجه. وراه لا، على كل شيء، راه البطولة كامله. هذا راه غير مؤجل. ما انتقدت حتى شي واحد، انا غادي في كلامي. انتقدت، قلت لك غير الماتشات، كون كانوا لاعبين الماتشات بزاف يعني غيكونوا منسجمين اكثر. سي فؤاد، شتك ساد الستيلو الاحمر وكتقيد، انا عارف شنو هو كنقول. دابا النقد هو ما ندخلوش ليه. لا، دخل مع راساتك. خليني النقد انا. وانتقد كيف ما بغيتي، ولكن يكون بناء. دابا انت اسمع، باش نتفاهموا ونكونوا كنتناغموا، واش دابا انت ملي كتهضر معايا على الخطه، واش انا ناسي شحال من عام وانت شحال من مدرب داز معاك؟ هذا المدرب ديال الوداد، واش ملي تتكلم معايا على واحد اللاعب اللي كيلعب joker يتحول ailier gauche، avant-centre، وان الوداد جاب واحد اللاعب اللي حطو تما، وتمشي تقول لي خصو يمشي يتناقش مع ديال الامال، اذا automatiquement ولا عندنا نقد خاصني نصرفه بان ممكن ان هناك مؤاخذة على المدرب، لان كان خصو يدير هادشي انه يحط، لان من العوامل ديال الخسران ان الضعف اللي كان عندنا في l'arrière gauche. متفقين؟ ماشي غير arrière gauche، حنا نعطيك غير مثال ب arrière gauche. 1 من 10. ها 1 من 10، برافو. دابا 1 من 10، واش دابا ما ندويش عليها؟ لا، تيدوي عليها، تدوي عليها مع راسك. تشوف، تبقى تقول لي ما ندويش، تقول اللي بغيتي، ترى حقك. دابا الناس اللي كيسمعوا والوداديين على الخصوص، ملي كيتصنتوا لك وكدوي على l'arrière gauche، اذا كتولي automatiquement هناك تاثير، لان هذا هو الدور ديالنا. الدور ديالنا ماشي نكونوا مؤثرين سلبا ولا متفرجين سلبا، هو اننا مني نبرزوا واحد الفكرة ديال ان ذاك l'arrière gauche كانوا يقدروا يجيبوا، راه خصهم يتداولوا فيها. انت دابا انت كتظن بان يتداولوا فيها اكاديميا، بالعين الاكاديميه. انت دابا كتظن بان جمهور الوداد ما عارفش هذا الشيء؟ جمهور الوداد راه عارفين، راهم يقريوك وراهم يقريوني انا، راه عارفين شنو كاين في الفرقة ديالهم. الله يهديك. ولكن انا غادي نقول لك وجهه النظر ديالي. اذا ما كيتصنتوش لينا دابا. كتقني ها. اذا ما كيتصنتوش لينا الوداديين. انا ما عرفتش والله، ما عرفت، ما عرفتش. لا لا، التفاعلات اللي كاينه قوية جدا. ما عرفتش. عندما يتعلق الامر بفريق الوداد، الودنين ديالهم يتوازنان على جوج ديال الودنين، كيتصنتوا الجميع وكيشوفوا الجميع وعندهم راي. اذا كان الراي ديالك سديد ومهم وهذا كيلتفتوا ليه. لان الانسان دابا وقت الغضب راه سادين التليفونات، ولكن ملي غادي يفيق ويقول اش قال حدراف، راه دوا على واحد l'arrière gauche، هذا حدراف راه عنده الحق، كاين ضعف تما، كيقدر نناقشوا من جانب النقد التقني. النقد هو ان عندي حق. اش النقد؟ فين غنديروه؟ في القهاوي؟ فين غنديروه؟ في الشوارع؟ غادي نديروه عبر التحليل في الالية الاعلامية باش يوصل كرساله. راه كاين واحد النقطه، راه حدراف هذا راه عنده الحق. اذا دوك اللي في الصفوف الامامية اللي حدا المدرب كيقدر يجلس معاه جلسه وديه ويقول له، ما غيقولش لي قال حدراف كاع، هو راه تاثر بك، غيقول له واحد l'arrière gauche واش ما كانش ممكن ان تقلب تشوف في الامال واش كاين شي واحد اللي غيتقنها، رجليه 100% gaucher ورجليه 100% جاي، اشنا هي l'espoir؟ راه يطلعوا. هادشي اللي كاين، هذه هذا هو اللي قلت لك. هذه هي الرسالة اللي بغيت نوصل. انا ما قلت لك والو. بالنسبة لباتريس كارتيرون، حنا ما كانش كيدير معنا بحال هكا ولا كيطيح لنا ال bloc لتحت. حنا كنا معاه كنطلعوا ال bloc وكنا كنوقفوا médium haut. هادشي اللي كنا كيلعب كنديروا هجومي معاه. هو. كنا كنلعبوا معاه هجوميين وعطى الاكل ديالو. دابا انا هاد المقابلات اللي ياك ما لعبهم فاس قويه. فاس قويه، oui، بطبيعة الحال فاس قويه، فاس قويه. ممكن غيدير ترعه في couloir ولا شي حاجة الا لا ولكن لعب على الهجوم. لا ولكن بعض المرات كان ولكن شفناها مع التوارقه، شفناها مع التوارقه، شفناها ماشي مع التوارقه، شفناها مع جديده. هي التعادل ما ربحوش الماتش. هي شفناها مع جديدة وشفناها الماتش اللي قبل جديدة شفناها، يعني ال bloc كيطيح، وحنا شفناها مع الماس، يعني دائما ال bloc كيطيح. ما كانش الوداد كطيح ال bloc من قبل، كانت الوداد دائما ال bloc ديالها طالع، كانت كتكون مستقره. دابا علاش ال bloc طيح؟ ما عرفتش انا، ما عرفت. خوف من النتيجه. وقيله واش ممكن واش بعض المرات ملي كطيح ال bloc باش كتفادى شي هزيمة ثقيلة ولا كتفادى الهزيمة كتبقى حذر. ممكن كتبقى حذر. ممكن اللي كيرجع لخاطرو. ولكن ما راجع الا باش يحافظ على النتيجة. واخا ولكن ما يخسرش بحصة كبيرة. انا في نادي ويتصيد الفرصة اللي غيربح بها النقاط. انا في نادي انت قلتي البارة راه ضربت. انا في نادي كمثل الوداد البيضاوي غادي نخاف مناش غنخاف؟ شنو؟ فريق غير عادي. مناش غنخاف؟ عندي كلشي، عندي. غنقول لك علاش غتخاف. عندك نتائج سلبية وراك، عندك ازمة نتائج، وعندك فريق ماشي عادي في بلادو. عندك المغرب الفاسي والجماهير ديالو، وعندك فريق عنده طموح. يعني هاز السقف ديال المؤشرات الايجابية. اذا ما غنلعبش مع فرقه كرتونيه، غنلعب مع فرقه قوية. اذا خصني نكون حذر. انا متفق معاك، وهذا هو السبب اللي غيخليهم يديروا خطه منتخب فيها هذا الشيء اللي تكلمتي عليه. ولكن حتى انا راه فريق قوي، انا عندي جمهور قوي. شنو المشكل؟ انت في النظر ديالك تلعب لنا في البلاد ولا خارج البلاد؟ هادشي راه كاين عندنا. في النظر ديالك كان خصو يلعب الكل للكل. يلعب خاصك تلعب الكره. نهاية المقابلة 90 دقيقة هزيمة اخرى. الوداديين الله يحسن عوانهم، لان بقى فيهم الحال. غيبقى فيهم الحال علاش؟ لان دابا في وحده ال vestiaire وفي الشوارع وفي الديور ديالهم، والله الا منرفزين. دابا المشكل شنو ولا؟ دابا المشكل شنو ولا؟ دابا هذه ماشي هي الفرقة اللي كينتظروها. ودابا راه ولا لا اداء لا نتيجة، هذا هو الاشكال. دابا في الاول كانت الاداء، كانوا غاديين، كانت الاداء وكانت النتيجة، شوية مشات النتيجة وبقى الاداء ولكن غير شوية. دابا راه ولات لا اداء لا نتيجة. واش فهمتي ولا؟ علاش هذا الشيء كامل؟ لان الخوف. واخا نخرجوا من الخوف، نخرجوا من الخوف، نخرجوا ما هو كره. واحد التصريح كنتي عطيتيه حول وضعية فريق الوداد البيضاوي، وقلتي انا غندير الفار ولو ماشي متلفاز. قلتي لي فاكا وناسيك الا رجعوا الوداد بخير. البارح راهم لاعبين الوداد ماشي بخير. واش غتقول في هذه؟ ما كانوش ما ظهروش بالمستوى الرفيع، لان هضرنا على هاد فاكا وناسي. كان فاكا مع المنتخب ديالو وكان بان في وسط الميدان، كان خاصو يكون. من بعد جاو لعبوا مع الجديدة في مركب محمد الخامس، ورجع هو وناسي ظهروا بمستوى اللي هو عالي ومستوى اللي هو رفيع. يوم الامس بانوا ليا ما كانوش مزيان. واش هادشي كيأثر في oui؟ اسمح لي التعزيز عليك، ديما الكره غنهضروا في الكره. دوينا على الوداد، النهج التكتيكي ديال المدرب اللي كنتو ملقبين وانتم في الرجاء بودريس. ارا ليا نخرجوا نمشيو لمولاي ادريس، نمشيو لعند خوتنا في فاس. واش ربحوا بالقمونه؟ لا. الفرقة كي كانت؟ لا منظمة. منظمة كنقول لك. اسمعني. منظمة منظمة تكتيكيا ومنظمة كرويا، ومحترمين الخصم ومحترمين نفوسهم. باش تكون عارف. غير ملي كيدار عليهم ال pressing، ملي كيدار عليهم غير ال pressing في اللعب، ملي كيدار عليهم غير ال pressing، ملي كيدار عليهم غير ال pressing كيعرفوا كيفاش يخرجوا الكره، كيعرفوا كيفاش يخرجوها. وشحال بانت شحال من خطره ومرة في الكورنين ديالو، في الكورنين ديال المغرب الفاسي، وكيفاش كتخرج الوداد كيديروا pressing والمغرب الفاسي كيخرجوها، كيعرفوا كيفاش يخرجوها. طق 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 كتلقاها في ال milieu. شنو هي طق طق طق؟ انت passe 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 كتلقاها في ال milieu. انا نجبدهم لك. عطا لي في شي لحظة من اللحظات ديال المقابلة طق طق. عطا لي هي اللي في الدقيقة 80 اصابه بديعه بقطفه، هذيك حتى هي خرجت زوينة. هذاك défenseur بقات في الدين ديالك غير واخا ديال الهدف. ديال الهدف ال défenseur فين كان؟ Défenseur كان في ال poste ديالو، في البلاصة ديالو، كان في البلاصة ديالو ولعبها مع arrière droit، و arrière droit دخلها لل milieu، وال défenseur زاد مشى هو اللي عاود خادها، وملي خادها دريبلا سميتو فاكا وزاد بها وبقى، والاخر سونطراها، الاخر سونطراها. ملي هاد الواسطة اللي ماشي arrière gauche راه هو اللي حطها، دار ليها contrôle، دار ليها contrôle. هذاك اللاعب ديال المغرب الفاسي عنده 20 عام، ما عرفت سميتو مغامسي ولا ما عرفت بحال هاد السميه، حطها ال défenseur، وال défenseur ضربها بحال الشكل ديال كواريزما ديال بزاف ديال اللاعبين كيفاش كيضربوها والديفيات. انا كنت كنصحابها في الاولى مشات directe، ساعة ملي عاودت اللقطة بان لي ابو الفتح ضربات لي في راسو والديفيات على بن عبيد، حيت بن عبيد كان غيشدها لو كون بقات غاده. ملي الديفيات وهي تماركا، donc شنو؟ donc ال défenseur هو اللي créa اللعب وزاد بها. بن عبيد ما كانش يقدر يجبدها. لا، كان يشدها لو كون مشات directe، هو غادي مليوح ليها باش يشدها، لكن هي ديفيات قبل ما توصل. ياك ما ذهنيا ماشي هو هذاك. اشوف دابا، شوف راه داك الشيء كيبان، هذاك الشيء كيبان من بعد، وراه كيبان اسي فؤاد. انا نقول لك انا ال vestiaire، ال vestiaire راني عاشرته، انا ال vestiaire راني عاشرته. Spécial وكنعرف بن عبيد spécial. اه oui. الطبيعة ديالو spéciale شويه. بحال دابا كاين هذا النوع ديال اللعابه، هذا النوع ديال اللعابه اللي كيكونوا بحال هكا خاصك تراني بهم الرعايه. علاش؟ لانه الحنان بحال الطفل. غيعطيك اكثر، غادي يعطيك اكثر. وكاينين طفولي. انا راه كانوا معايا. طفولي انه طائش، طفولي بانه كيحتاج الحنان ديال الطفوله. برافو. دابا الا بغينا نقولوا شي حاجة في الحنان، كنقولوا الله سبحانه وتعالى يخاف على عباده ويهتم بهم ويرعاهم ويسخى معهم كأم تهتم برضيعها. Oui، متفق. بحال الله مع العباد. Oui، متفق. مع العباد بحال شي رضيع. متفق. غير هو في الكره شكل اخر. خصو رعايه. اذا عطيتك انا رعايه، اذا عطيتك رعايه، انت خاصك تعطيني في الملعب. هو شنو؟ علاش الرعايه؟ لا. الرعاية اللي ما تخرجش التماره، اش غنديروا بها؟ بحال لاعبين اوروبيين دابا، الاوروبيين عرفتي اش كيديروا عليهم؟ راه سبحان الله العظيم، راه بحال تقول ما عرفتش لاعبين. ملي بغاو يتصوروا معاهم ولا يوقعوا ولا كيبان لك ذاك العشق ولكن المقنان. ولكن كيعطيوهم في الملعب. اش كيبان لك؟ كيديروا لهم امثله. حنا للاسف كان عندنا فكر اخر، يقول لك الا عطيتيه ولا رعيتيه ولا شي غادي يتصر، غيدير، غيفعل، غيترك وما غيعطينيش. عقليه. بجهاله. هو عقليه، راه كاين هادشي هذا، صحابو ما كاينش، راه عقليه، راه عقليه. بالعكس، هذاك اللاعب اللي ال mental ديالو شويه يتعامل مع البشر، وبني البشر خيره الله على كل الكائنات، وكيقول ليه جوع كلبك يبقى تابعك. احنا هذه امثله.